السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الأعزاء. في هذا الدرس سنتطرق فيه إلى بعض تقنية الفلتر وكيفية استعماله للبحث واستخراج البيانات بطرق دقيقة ومفصلة. للتعرف على بعض هذه التقنيات ابقوا معنا إلى نهاية هذا الدرس. كما كتلاحظوا معنا عندنا في هذا الفايل معلومات ديجا مكتوبة. ما علينا الآن إلا نطبق الفلتر الذي سيمكننا بعد ذلك من استخراج المعلومات التي نريد الحصول عليها بطريقة سريعة وفعالة. وللقيام بذلك ندوزو للغيبة ونختار لونغلي أكوي. سير لونغلي أكوي غندوزو هنا البوطون فلتري إتريي، أو ندوزو لونغلي دوني. سير دوني نكليكي على فلتر. قبل ما نكليكي على لو فلتر اولا خاصني نسيليكسيوني لونطيت نتاع لو طابلو. سيليكسيونيت هاد لا لين ونكليكي على فلتر. لاحظتو اوتوماتيكمون تافيشاو واحد لي بتي فليش في جميع لي سيلول. انطلاقا من هاد لي كاز كي كونتين هاد لي فليش، انطلاقا منهم يمكننا نقلبوا على لي دوني ديالنا. مثلا بغينا نقلبوا على لي دوني اللي عندهم علاقه بكازابلانكا. اذا هنا كنختار لا فيل. هنا ناخذ مثلا لونسومبل دي فونت فيتا كازا، نمشيو لافيل ونكليكي هنا تو سامبلومون غي افيشي ليا هاد لوغيبان ياك هاد لا ليست. هنا غنلقى جميع لي دوني نتاع لي فيل اللي كاينين في هاد لي سيلول او في هاد الكولون. في هاد الحاله يمكن لي ندير سيليكسيونيتو ونكوشي تو سامبلومون كازا وندير اوكي. لاحظتوا بلا خدا لو شوا نتاع كازا فقط. بغيت نانيلي هاد لي دوني بحال هكا، نكليكي تو سامبلومون هنا ونكليكي على سيليكسيوني انوفو سيليكسيوني، اولا ندير افاسي لو فيلد دو فيل. ها هو جا ليا المعلومات كما كانوا. ناخذ مثلا بغينا نقلبوا على واحد الكليون، نفترضوا حنا عندنا هنا دي سونتين د كليون ماشي غير هاد العدد كاينين كتار. اذا غنمشيو نقلبوا مثلا على حميد، نكليكي انا هنا ونديكوشي هادو كاملين. اوليو باش نديكوشي ان باغ ان ندير سيليكسيوني تو دي سيليكسيوني نديكوشي تو ونكليكي على حميد اوكي. ها هو اختارنا حميد بوحدو. دابا نقوموا بلا ريشيرش نتاع لي فالور كي ديباس 4000 باغ اكزومبل في لي توتو، يعني توتال المبيعات على هذا، وندير مثلا سيليكسيوني تو وندير اوكي. في هذه الحاله عاد ندوز لي توتو توتال، كليكي هنا لي شوا فاش كيكونوا يونيك كناخذهم من هنا. هنا عندي اكبر من 4000، يعني كتحتمل بزاف لي شوا اكبر من 4000، يعني جميع لي نيميرو كي ديباس 4000. في الحاله غنديرو فلتر نيميريك، يصير فلتر نيميريك غندير سوبيريور ا، وهنا في هاد لا زون نكتب لا فالور اللي بغيت نديباسيها مثلا 4000 وندير اوكي. اذا هو عطاني جميع لي فالور كي ديباس 4000. نمشيو دابا لي برودوي ونافيشيو مثلا لي غومي لي كرايون. قبل غندوزو لهنا التوتال نديرو افاسي لو فلتر، هو عطاني المعلومات كلها. ندوز الكولون نتاع لي برودوي ونكليكي على هنا. هنا دو شوا اي سون اكزاكت. هنا غندير نديكوشي كلشي وناخذ كرايون اي غوم اوكي. اما الان ندوزو مثلا لي دات. بغينا باغ اكزومبل نافيشيو لي فونت افيكتيو اونتر 3 مثلا 98 وعندنا 25. في هذه الحالة نافيشي عاوتاني جميع لي فالور كونسيرنون لا كولون برودوي. نديرو افاسي لو فلتر وندوزو لهنا. هنا غنديرو فلتر كرونولوجيك ونديرو اونتر. يصير اونتر هنا كاين لا بوسيبيليتي تدخل لا دات بهاد الطريقة. كتشوازي لا دات، انا اختاريتها بطريقة سريعة، عطاني لا دات دوجوردي بريسك قريبة لا دات دوجوردي في نفس لاني، اولا نكتبها تو سامبلومون هنا. اذا شنو هي لا فالور عندي؟ مثلا نقولوا 3 نديرو اوكي. دابا ندوزو لي فوندور. لي فوندور مثلا بغينا نافيشيو لي كونتيتي ولا لونسومبل دي برودوي فوندي بار شاك كليون. ندوزو نحيدو هادي بعدا، نديرو نحيد الفلتر افاسي لو فلتر وندوز مثلا لهنا لي كليون لي برودوي. مثلا ناخدو لا كليونت مثلا فاطمه، غنديكوشيو هادشي ونكليكيو على فاطمه اوكي. اذا ها هو لونسومبل تاع لي برودوي فوندي بار سيت كليون. فاطمه يعني كتبيع فقط لي كريون اي لي كول اي لي ماركور فقط.
ناخدو مثال اخر، ناخدو مثلا نافيشيو لي فونت effectuées par Maya en matière colle et gomme par exemple. نرجع هاد الفلتر، الفلتر اللي كنت فيه بعض المرات كيوقع لنا خلط فين هو اخر فلتر اللي اكتيفيناه. باش غتاكدوا كتاخدوا لونطونوا، هنا لاحظتوا كيبان لنا واحد لونطونوا افيشي او ليو لا فلاش، نكليكي على هنا ونافيشي كلشي ندير اوكي. اذا قلنا نشوفوا لي فونت افيكتيي بار مايا او ماتيير غوم ايكول. اذا غنمشي ناخذ هذا هو الاول، ناخذ مثلا مايا اوكي. ابري ناخذ ماتيير غوم ايكول سور لي برودوي، غناخذ غوم ايكول. ما كايناش هنا كول نديرو مثلا بينيس، يعني ما عندهاش غوم ايكول خدينا بينيس باغ اكزومبل. اذا ها هما لي فونت ديالها، لي كونتيتي ديالهم، وهنا لي فونت او لي بي اي، الكميات نتاع المبيعات اللي قامت بها ماهي. نشوفوا دابا لي فالور نتاع لي بي اي، لي بريز يونيتير، ونافيشيو جميع لي فالور كي سون انفيريور ا 2 درهم كا اكزومبل. نفعلوا هذا الفيلتر هنا، ديزاكتيفيو حتى هذا هنا افاسي، وندوزو هنا لي توتو او لا لي بي اي، نكليكي على هنا ونديرو فلتر نيميريك انفيريور ا، ونكتبو هنا 2 ندير اوكي. نشوفو دابا ونحاولو نافيشيو لا كونتيتي فوندي او ماتيير كول اونتر واحد لا دات بريسيس، مثلا افاسيو هذا، وناخدو كول على سبيل المثال، نديكوشي كلشي وناخد كول اوكي. اي ابري نمشي لا دات تو سامبلومون سي لا ميم شوز اللي درت، ندير في الكرونولوجيك وندير هنا اونتر ونكتب لا دات بروميير اللي بغيت نحددها. غير هنا راه كيعطينا كاع جميع لي زاني. نحدد لا دات هنا مثلا، ونحدد دوزيام دات هنا لا دات اوكي، ما غيعطيني حتى فالور بوتيت هي، لان درت لي دات بواحد الطريقه اللي هي الياتوار عشوائيه، ما احترمتش فيها لي روبير بالوقت. نديكونيكتيو هادو، نديرو افاسي ونافاسيو حتى هادو، ندير اوكي. اما الان غنحاولوا نكالكوليو لا كونتيتي فوندي بار برودوي. ندوزو لو برودوي اولا، ناخدو باغ اكزومبل اغراف اوكي. هنا باش ناخدو لي كالكول غنديرو تو سامبلومون ايغال لاديسيون تاع هاد لا فالور زائد هاد لا فالور اوكي، اولا كنديرو ايغال سوم، ونفتحو القوس ونكليكي على هادي وندير بوان فيرغول ونكليكي على هادي. اما بالنسبه لهاد الفونكسيون ايغال سوم ونفتحو القوس ونجليسيو على هاد لابلاج، فهي خاطئه بتاتا، ما يمكنناش نستعملوها لانه يمكننا يعطينا واحد لو كونتوني اللي هو انكلي في هاد لي زون اي كي ني با افيشي. في هاد الحاله غنقومو بهاد العمليه ايغال ونكتبو سو ونزيدو واحد البوان توتال، نفتحو القوس نكتبو 109 بوان فيرغول وناخدو هاد لابلاج. يعني هاد الفونكسيون كتبيرميتي دو كالكولي جوستومون لي فالور كي سون افيشي. نشد لا كولاد وندير اونطري، نمحيو دابا هاد لي فالور وناخدو مثال اخر، مثلا كول نحيدو لاغراف اوكي. لا ميم شوز ناخدو ايغال شو توتال، نفتح القوس 109 بوان فيرغول ونجليسي على لي فالور. لا ميم شوز الا بغينا نكالكوليو لي فونت افيكتيي بار برودوي، tout simplement غنتقلو من لا كولون كي كونتيان لي كونتيتي وندوزو لي توتو وغنديرو ايغال ميم اوبيراسيون. اذا سو توتال نفتحو 109 بوان فيرغول وناخدو لابلاج.
نعاودو نبحثو هاد لي دوني، نمشيو للكونتيتي نافيشيها. اذا الى هنا ناتي الى نهاية هذا الدرس. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا. في الدرس القادم ان شاء الله غادي نطلقوا الجرافيك على الاكسل. دمتم في امان الله والى اللقاء في الحلقة المقبلة.